صباح الخير. اليوم حابة اقدم لكم فيديو كيف بنقدر نفرز الخضرة بطريقة جيدة، ما يتغير لون الخضرة ولا ينتزع بالفريزر. هلا انا هون عندي مي حطيتها بالطنجرة لتغلي مزبوط. بس قبل ما نبلش نصور الفيديو بتمنى الكل يشتركوا معي بالقناة ويكبسوا على اللايك اذا حبوا الفيديو. وهلا لما بلشت عندي المي عم تغلي منيح، انا هون عندي ملعقه كبيره سكر بدي احطها بالمي المغليه. وهلا مع السكر اللي حطيته لازم كمان احط ملعقه كبيره ملح. انا استعملت الملح الخشن، ملح البحري، بلاقيه احلى لحتى اللي يستعملوا لسلق الخضار. هلا بحرك الملح والسكر والمي المغليه مع بعضهم، وبسقط عندي الخضرة. هلا الخضرة بسقطها، نقيتها انا اكيد اللوبيا وغسلتها بس مرة وحدة. هلا بخليها بس 5 دقايق، لازم اعير الوقت 5 دقايق، اكتر من 5 دقايق ما بيسوى تبقى. هلا صار لها دقيقتين اللوبيا الخضراء بالمي المغلية، بعد بدها 3 دقايق على القد وبشيلها. هلا بحركها حركه صغيره. في شغله بدي اقول لكم اياها، ما بيسوى نغطي الطنجره، يعني لازم هبله المي السخنه تظهر تطلع، ما بيسوى احبسها بالطنجره بالمي، لانه بصير عم بطبخ اللوبيا دوبل الوقت. وهلا من بعد ما صار لي 5 دقايق على القد حاطه اللوبيا بالمي المغليه مع الملح والسكر، لازم فرغها بسرعة بميتها. وانا هون حاطة مي مسقعة، حاطة مي مسقعة مع ثلجة. لازم فرغ اللوبيا بالمي المسقعة مع الثلجة لحتى لي توقف عملية النضج، يعني لحتى لي نقزها لللوبيا تبطل تستوي. مجبورة سقطها بالمي مع الثلجة. وانا ما بعرف اذا ذكرت باول فيديو ليش حطيت الملح مع السكر، هيدي مواد حافظة بتحافظ لي على لون اللوبيا وعلى طراوة اللوبيا، بتدلها كأنها فريش. هلا بخليها شوي صغيرة لتسقع اللوبيا، يعني بس حس حبة اللوبيا سقعت بشيلها من المي. وهلا لما دسيت اللوبيا وحسيت انه سقعت منيح بطلت سخنه، صار فيي شيلها من المي المسقعه وفرغها. وهلا بخدها منيح لحتى لي اتاكد انه نزلت المي كلهم. وهلا بفلشها على بيبو تاور او على منشفه مشان 2 3 لتنشف منيح من المي، لارجع ضبها بالكيس النايلون الخصوصي للفريزر وارجع فرزها. هلا بقشعكم اياها بس تنشف وضبها. لازم اتركها شي 2 ساعة تقريبا، او لما احسها نشفت، يمكن تاخد اقل كمان وقت. وبرجع لكم. وهلا من بعد 3 ساعات انا رجعت لكم لما تاكدت انه اللوبيا نشفت وصار فيي ضبها بالفريزر. هلا انا هون جبت كيس، هذا خصوصي لحط فيه الخضره وحطها بالفريزر، بحط عليه الدات اي سنه فرزته واي شهر لحتى لي ما يقعد عندي كتير بالفريزر يعني. وهلا بضب اللوبيا بالكيس. وهلا انا هون عبيت اللوبيا بالكيس لحطه بالفريزر. انا بحب زينه للطبخه لحتى لي اعرف طبختي قديش، وهيك كل طبخه بحطها بكيس لانه مش عايزه اشيل من الفريزر وارجع ارد على الفريزر. وهلا من بعد ما زنته وتاكدت من الوزن بدي سكر الكيس، لازم ظهر الهواء من الكيس. بسكر طرفه وبرجع خلي من هون مفتوح
من النص وبضغط على الكيس لظهر الهواء. لازم ظهر الهواء منه. بظبطها هيك وبجرب قد ما فيي اكبس على الكيس لظهر الهواء منه. بس اتأكد ما بقى في هواء بالكيس سكره شوي وشوي. وهيك بصير في عندي طبخة لوبيا بحطها بالفريزر لوقت الشتاء. وهي كانت طريقتي لتفريز الخضرة. بتمنى يكون نال اعجابكم هالفيديو. ميرسي كتير.